اكيد ان انا اقعد اكسب كل مره الشامبيونز ليج، الناس بتقعد تحفى عشان تاخدها مره، والانديه بتعمل تاريخ عشان تاخدها مره، يبقى انا باخدها كل سنه، اكيد احساس فاضي. يعني اكيد انت قاعد مع نفسك بتحس له ايه يا جماعه الشامبيونز ليج ملوش طعم، انت عارف ملوش، يعني ايه فين الطموح عشان انت ما جربتش.